هلا حبيبي باباس، اليوم جبت لكم باركور BTS. هذا تاي، هذا ماي، هذا شاي. اخوان، عفونا من BTS. اخوان، شنو السالفة هالايام؟ هواي جاي يغرقون. شو كل ساعة واحد ناشرينه بالتيك توك، هذا غرق وذاك غرق. شنو السالفة؟ اخوان، ما عندكم حمامات بالبيت؟ شنو؟ سبحوا بالبيت وقعدوا، الا تروحون للشط. هم سباحين جاي يغرقون، صدق كذي يعني؟ والله يعني ماكو هيك، يعني يغرقون الناس ويموتون ويصيحون الدولة مو زين. الدولة شعليها؟ هو ما يوصخ، كل شي ما تشوف من عنده، مالح خايس، تجي تسبح بيه انت ويغرقك، وها والدولة تطلعك وتدفنك. ها، شنو تدفنك؟ شنو؟ المهم اخوان، لا حد يسبح، صدق كذي يعني؟ والله موتونا. والتيك توك طبله بس چباس، ماكو مشهور ما سوى چبس. كفيلكم الله، عنده 1000 متابع سوى چبس. لعبتوا ابو نفسنا. والبوبجي ميتة، هذول اللي ينشرون بوبجي هم ميتين. شلون غير محتوانا نسوي بيس؟ رحمة الله، كل شي ميت، ماكو ماكو، كفيلكم الله ماكو منشورات حلوة، صدق كذب. رجعوا للبوبجي، نشروا، سووا لنا واهس، سووا لنا دراما، سووا لنا اصخام. صدق كذب، افتح بث ماكو واهس. شلون العب بيس؟ راح العب الريال احسن لي والله. يلا bye bye، احبكم بالعباس.